اليوم نحن بال SME department، ال department يلي بيهتم بالشركات الصغيرة والمتوسطة الحجم. مبسوطين انه عم نشارك ب event BDL Accelerate، خاصة انه هال event targeting ال entrepreneurs، هال entrepreneurs يلي نحن بهمونا وبدنا انه ندعمهم ونكون حدهم. This is why نحن we are building ourselves around their business needs، وعم نقدم لهم a total wallet solution بتناسب كل حاجاتهم من قروض او خدمات مصرفية. ومش بس هيك، مرنا كل موظفينا ليحكوا لغة ال SME لنكون حدهم بكل منطقة من لبنان. واخيرا، لانه مأمنين بالدور اللي بيلعبوا هالقطاع بالاقتصاد اللبناني، خصصنا لهم 1000 مليار ليرة لبنانية بفايدة منخفضة 7% للسنة الأولى لنكون على قد طموحاتهم.